بعد ما هدرت مع نونو كيما قال، مدت لي الفكرة العامة على حياتهم كيفاه، ونفس المعلومات يتعاودوا. كي قلت نونو خفت من يماه والمشاكل، قالت لي الصح كاع في امين، ماشي اللي يمشيوه على وذنه. قلت لها اوف، كان غير تموت يماه وحدها، غير تخليني انا وياه، خير ما نروح ليهم وتموتني بالقنطه. ماما كانت توجد في العشاء، تيرات فيا مغرف تاع ماكله، مزية ما جاتش في وجهي وضربت في الحيط. قالت لي يا يما على الفرخه اللي عطاها لي ربي، تدعي على وحده كبيرة بالموت، وين على بالك بالك انتي اللي تموتي قبلها. قلت لها بصح ماما قبيحة. ايه ما عليه، خالي المكلوبة تاعي، تي تحب اللي يهدر على يماك هكا، بصح ماما انتيا ما عندك عروستك ما والو، وزيد انتيا حدك حد روحك، يا حليلها عروستك المستقبلية راح تعيش la belle vie. واش دخل هذه في هذه يا بنتي؟ على بالك باللي انتيا كي دعيتي على المراة بالموت، الملائكة تاوعك قالوا ولك بالمثل. على بالك باللي قادرة تكون هي حنينه وعرايسها ما عرفوش يتصرفوا معاها، déjà حتى وكانت قبيحة، تيا واش دخلك فيها؟ ديريها كيما يماك وربحي فيها اجر. اصلا حليلها كي تكبري تعرفي واش معناتها تولدي وتكبري وتسهري، من بعد تجي وحده تدي لك وليدك. انا من عم مازالوا ما زوجتوش وراني نخمم في مرتو. اواه يا ماما ما تقوليش ناوية تمشيها على الصراط المستقيم. ما نمشيها ما تمشيني، المهم يكون وليدي متهني في حياته، وهذيك هي الدنيا وما فيها. قالت لها نونو صحة، منعم يستاهل كل خير، باينة هذه يستاهل كل خير، هذاك راه عويناتي نحسه واعي خير منك يا بنتي. الطفل خرج لي رزين والطفله خرجت لي الطير من المقله، تحسب واش راني ندير. قالت لي روحي يا بنتي روحي، ربي يعطيك على حساب قلبك في مليكة، والله ما تغيظيني وما تحرك لي شعره من جيهتك. غير قلت لها هكا طرطقوا كامل بالضحك، بصح هكذا وضحكت معاهم انايا. اصلا في هذاك الوقت لازم ما يكونش بنادم كامل عاقل، على خاطر كي يشوفوك عاقلة ياكلوك بلا ملح. وانا اول تلميح يشوفوا فيا كي يقابلوني هي خفيفة، وهذه الحاجة تعجبني، الحق تاع ربي اللي يشوفني يقول ليا خفيفة ويدي عني النظرة تاع الخفانيه. لا علينا، déjà ظلامت بعد ما تعشينا، فرشت هكا ليا انا ورونق في الارض، وخليت نونو ترقد وحدها فوق البونك، لخاطر نخاف على عظامي فيها défaut. تكوني راقده معاها في امان الله حتى تحسي بركله ولا بسقله جاتك من حيث لا تدري. راني حايره في رجلها كيف راهو حاملها ويرقد معاها وينوض normal. كملت نية فريش ورفدت تليفوني، عيطت لصحاباتي قلت لهم باش نروحوا لل marché، على خاطر ال fiançailles تاع بنت عمي بالاثنين، وما كفانيش الحال نخيط ولا نشري كاش حاجة. قال لي OK. كملت قصرت معاهم، وكي شفت نونو تهدر هكذا مع عبدو، رفدت روحي وهبطت للصالون باش تهدر في راحتها، ودخلت للانستا اللي كنت فتحته قبل يومين. من بعد تفكرت امين، قلت ولا غير ندخل نشوف كاش ما راهو حاط، وصح لقيته حاط فيديو كان في السبيطار مع ذراري الصغار اللي مرض بال cancer، ربي يشافيهم ويعافيهم ان شاء الله. عجبني grave من الطريقة تاع التعامل تاعو معاهم، باينة بلي يحبوه. بلا ما نفيق درت له j'adore وخرجت، ما جيت ندخل نحط story حتى كان لحقني message، والصدمة كان من عنده. حسيت يديا انشلت، ما قدرتش حتى ندخل نقرا واش فيه. يما على تبهديله يا خاه على روحي، دايما ندير تبهديل، دوكا يقول لك راهي تعس فيا. بقيت ندب في حناكي. من بعد كي بردت شوية دخلت نقرا، مزية ما حشمنيش. قال لي déjà زدتي فتحتي واحد اخر، درت له علامة استفهام parce que ما فهمتش على من راهو يهدر. ما جيت نخرج من ال message حتى صبتو يعيط لي، طليت من الباب كش ما كاين هكذا واحد، mais ما كانش parce que راهي 12 يكونوا كامل راقدين. دوكا mais هكذا وخفت، غلقت الباب ورفدت عليه. قبل ما نقول سلام قال لي déjà حليتي compte واحد اخر. قلت له oui علاش؟ قال لي والو ما تقوليش ناوية تحطي تصاورك ثم ثاني. قلت له باينة هذه، علاش واش فيها؟ طيح لي التطيح اللي ما يسمعوا لا الراجل لا المراة. كيفاش واش فيها، راكي تتبهلي عليا ولا كيفاه؟ قلت له في قلبي اصبر تشوف تيك توك يا ودي الله يهديك يا خي، غير بنات برك اللي يشوفوا. déjà انت علاش تحط، انت حلال عليك وحرام عليا، راكي حابة تجهليني ولا كيفاه؟ دوكا ت comparer روحك بيا، انا راجل وانت يا مرا، اواه وراجل فوق راسو ريشه واقيل، اواه انت يا راسك يابس. دوكا ما نهدرش اصلا، ما عنديش مع كثرة الهضرة الزايدة. بلا ما نفيق روحي قلت له اصلا انا يا هذا واش عجبني فيك. ما فقتش حتى كي سمعت صوت ضحكته، بصح هذه المرة والله ما حشمت، ايا ياك راح يولي خطيبي، خليني نخرج ونخرج واش كاين في قلبي ونعبر. كي حبس من الضحك قال لي نقولك صراحة، قلت له تفضل. قال لي انتي complet تعجبيني. يما خيتي القلوب ولاو يطايروا من عينيا، mais كالعادة دايما عندي نفس الإجابة. قلت له باينة هذه أصلا أني كامل نعجب، صاي ما تديهاش في روحك. الله يسهل، انت اللي شكرتني، كنت نتمسخر بك، حتى انا كنت نتمسخر قبيلة. ايه صح معليش، علاش راكي سهرانة حتى لدوكا ت liquider فيا؟ سقسيت برك دوكا نرقد، وانت علاش راك سهران؟ راني خدام. تخدم في الليل؟ oui من ذاك. احم احم ربي يقدرك، امين. ايه حقا يا خي هدر بابا مع باباك؟ oui. وقلت له لا لا. ايا درتي زينة العقل. حليت عينيا مصدومة، كنت راح نديها في روحي حتى طفاني. قلت له ايه على بالي، المهم تهلا خويا راني رايحة نرقد. تكوبي نطرطق لك راسك يا عمري، خوفتني. خلطي خلطي دوكا راكي بعيدة، زعما كي نكون قدامك راح تضربني. جاب لي ربي هدرت معاك على دركا، غير نسى حنونية باش ترفد يدك عليا. صح ماشي قلتي لي ما قبلتيش. ناض يضحك. قلت له لا راك مديها في روحك بزاف. قال لي هي هي oui على بالي. المهم خلينا من هذه الهضرة، لازم لها قعدة طويلة. OK حقا غدوه عيطي لباباك نفتحو direct. اخاه علاش rapide هكذا، علاش راكم زاربين؟ ايه راني رايح دوكا حتى العام الجديد باش نجي، السما ما نقدرش نحط عليك اليد برك، ماذا بيا كي نولي نرفد direct. هذا ما كان وين بيها خدمة برا البلاد. ايه واش قلتي؟ والله ما على بالي، نشوف بابا واش يقول. OK المهم انايا نخليك دوكا، bonne nuit bonne nuit، تهلاي في روحك عمري. même انت. كوبيت عليه هكا وتنهت يحيه. دوكا وين تفكرت يماه، زعما تكون سمعت، بصح باينة تسمع. واه شحال تكون دعت عليا دوكا من دعوه. قلت في قلبي فالها في جلالها. شفت في الساعة كانت الوحدة، غير راني نقول كيفاش جاني النعاس. كنت طالعه في الدروج حتى حسيت بخيال مورايا. مع الاول قلت راني غير نتخايل، بصح كي شفت يديه راح نقصني حسيت بالدم جمد في عروقي. كيما جات راح نضربها بعيطه، حسيت بيت على فمي، هبطت دموعي لا اراديا ما الخلعة. شهدت في قلبي حتى سمعت صوت الضحكة، وهذيك الضحكة تاع منعم. شعل الفلاش تاع التليفون حتى ضرب في وجهي وقلبي يخبط، وقال لي هو يمسح لي في دموعي ويضحك، وانا ما زلت غير نرجف. اعطاني نشرب الماء على خاطر كان رافدو في يده، رافد قرعة، وبدا يضحك ويقول لي واش بيك يا جدك انت؟ قال لي خلعتيني. خليت روحي حتى ريحت شوية وضربته بعضها هكا في يده، ما طلقته منها حتى بردو جنوني مسكين. ضربته وزدت عطيته بعضها، بصح ما قدرش يعيط. قال لي تفو هي الحماره وليتي كلبه، دوكا تعضي كل مكلوب زبل، وانت اللي وليت جن تخرج في الظلمة. علاش غلقت لي فمي؟ انا هبطت نشرب الماء وانتيا واش راكي ديري حتى لدوكا؟ وغلقت لك فمك باش ما تضبحيش، نعرفك تصرعيني. كنت نتفرج بصح ما سمعتش صوت التيلي. اري اري تليفونك واش ديري بيه؟ هاتي هاتي دقيقة. طز كبرت ووليت تحوس على تليفوني يا نص بنادم. كي شفتو عقد حواجبو عرفتو بلي راه هو من نيتو الكلب. مديت له التليفون وانايا مريحه parce que محيت l'appel تاع امين، كي ما لقى فيه والو ردهولي. خربت له شعره هكا وحكمت في يدو طالعه معاه على خاطر خفت. كنا نهضروا على الجنون. قلت له imaginez يخرجونا جن ولا زوج منا، واش نقولوا؟ حتى القران مانيش حافظه بزاف، اصلا هما يحبوا هذوك اللي ما يصلوش ما يقراوش القران بزاف. علاش انت تصلي يا الكذاب؟ خزر فيا تهمنيتك حتى تفكرت باللي صح يصلي و jamais لا فرط في صلاته، mais كان صغير ويديه بابا معاه للجامع، حتى القرآن ويقرأ في الجامع وحافظ شحال من حزب. قلت له نسيت، ربي يدومها ان شاء الله. قال لي امين، العقوبة ليك ويهديك ربي ان شاء الله وتبداي تصلي. هزيت له براسي بايه وبسته من خده. بعد ما لحقني للباب ودخلت لبيتي لقيت نونو رقدت، سميت رونقها كاع معنقتها وغمضت عينيا بعد ما رقلت ال réveil على 9. أصبحنا وأصبح الملك لله. فطنت على صوت ال réveil اللي ثقب لي مخي، طفيته وليت رقدت. بعد ما سبتني يا نونو ما لحقتش 10 دقايق بداو صحاباتي يعيطوا، رفدت عليهم وانا دايخه بالنعاس، بديت نسب فيهم حتى رجعوا ليهم السبان. قال لي ياك نخرجوا، باش تفكرت انايا كركرت روحي للدوش، غسلت وجهي ودرت روتيني ورحت لبست هكا روبا جاية في ال vert pistache، couleur ها هايل. قبل ما نشريها جاتني bizarre، mais كي لبستها جات تهبل عليا. لبست basket bleue وخمار و sac bleu، رشيت ريحتي هكا وتفيت ب magique وغسيل برك. هبطت لماما بعد ما رفدت دراهمي، لقيت بابا راح يخدم وهي قاعدة وحدها في الكوزينة. سلمت على راسها وصبحت عليها ورحت حليت الفريجيدير نرفد في واحد الكونديا ونسمع فيها تهدر. خير يا طير وين بها؟ يا اخي قلت لك غدوه نروح لل marché. العجوز déjà نسيتي؟ اي صح déjà، روحي روحي يا الفرخه، كبرتك وسهرت عليك باش تعيطي العجوز. نوض نضحك انا، خسارة عليك والله ما زلتي يا بابيشا، اللي يشوفك ما يقولش عندك 43 برك. خاصك تبدلي ال couleur تاع شعرك برك وندير لك nettoyage de peau تولي تقتلي، على خاطر وجهك راه هو ناشف شوية. ايه حتى انا كنت راح نقول لك يا بنتي. ثاني باباك يولي يخدعني. بوه يا ماما ما شفتيش بابا كيفاش يموت عليك، كي بغيتيه يخدعك ليك يا بنتي. الراجل اخو الكلب حتى وتكون معاه 50 سنة ما ديريش فيه الامان. اها اروح اروح يا بابا تسمع ولا يقولوا لك خو الكلب. قرصتني في جنبي حتى عيط باش تلقتني. يا الكلبة ما رانيش على بوك، راكي يا تجملي تأمني والله ما عرفت واش هدرت، tellement نحبو ولا تنخاف يجي نهار ويخليني. كي قالت لي هكذا كنت نشرب في ال jus حتى خرجني من نيفي، خليتها تخبط لي فيا ظهري وانا نضحك. بسم الله عليك يا الكلبة، شحال من مرة نقول لك اشربي بالشويه يا ودي انت يا سبتي يا ماما. المهم يا اخي انا يا بنتك وانت يا ماما، وغير انا اللي نعاونك في الشغل. يا اخي واش تحوسي يا بلوة حياتي؟ خاصتني 500,000 نشري بيها حوايج، و500,000 راح تكفيك؟ لا لا زدت شوية من عندي، مدي برك انتيا. خليتها طلعت تجيب لي وعيطت للبنات قلت لهم يخرجوا راني جاية. ما لحقتش 5 دقائق حتى شفتها هبطت مدت لي 800، قالت لي en cas تستحقي ولا. سلمت على راسها وعطيت الريح لرجليا. غير خرجت من حومتي شفت صحاباتي بين خمسة من بينهم أميرة قاعدين هكا في تريطوار كلي تاما ويستناو فيا. غير شافوني ناضوا يجراو يعنقوا ويعاودوا ونضحك معاهم هبالهم وحده. بقينا شحال وحنايا جامدين في بلاصتنا حتى قالت لنا أمينة جدكم خفوا راح الحال باش فهمنا رواحتينا. رحنا جهة l'arrêt هكا ما لقيناش الغاشي بزاف، ثم ثم جا البيس ركبنا مع الاخر ومشينا اللور. وبقاو يسقسوا فيا على واش درت ثم، حكيت لهم على امين، بقاو يقولوا لي وريهولنا. جبت تليفوني ودخلت لل compte تاعو تاع الانستا وريته لهم، خليتهم غير يكحلوا ويشكروا فيه حتى فاقوا لي. قلت لهم جيبوا جيبوا ايامات ونرجع مرتو. قالت لي اميره يا جدك شحال beau gosse، ولا غير تشوفي لي خوه الله يسهل عليك، خاوتو كامل متزوجين. ايه خا بصح عنده اولاد خالاتو يصلحوا على بالك. انا حسبت امين نفسه هذاك اللي ورى لك الخاتم، بصح يا جدك عينيها بحر يا ودي، هذاك راجل اختو المستقبلي وليد عمو يموت عليها. وعينيه خمسة في عينيك يا العدوة، خلوا لي راجلي مستقبلي، حابين تضربوه بعين تكوطوه. بديتي بالغيرة باينة هذه déjà. اهبطوا اهبطوا، رانا لحقنا، دخلنا لل marché وانيا من الفرحة حسبت روحي رحت لتركيا، تقول عائلتي الثانية. بقيت غير نشوف واش كاين جديد ونضحك، شدينا في يد بعضياتنا وبقينا ندورو. اللي يشوفنا بالحطة اللي رانا ضاربينها يحسبنا من البازارات ما نخرجوش، وحنا نظلوا نتكركروا في هذيك السخانة تاع سيدي يا ربي مع التطباع. بعد ساعة من الدور والحاجة اللي نرفدها نقولهم عيانة. واخيرا عجبتني salopette هكا جاية تشبه لها، هي شوميز وسروال تاع جين في ال blanc كامل، يديها فولار وفيها شوية عقاش، بزاف بزاف شابه، جاية classe. ما نعرف علاش وليت نلبس هذا la couleur بزاف. دخلت قصتها وعيطت لبناتي مدوا رايهم كامل، قال لي الشابة تهبل. الحاجة اللي فرحتني كي رحت نخلصو قال لي le modèle هذا غير البارحة دخل، مازال ما بعثوش يعني كامل. قلت له ايما لا انا نشدها الاولى. بدا يضحك قال لي بصحتك. رجعت له يسلمك وخرجت. قلت لهم بقات لي صندالة في ال bleu ثاني. ما جيت نكمل هضرتي حتى صبت وحده كيما حبيت، شريتها وشريت لماما قفطان على خاطر كنت وعدتها باللي خيط لها وما كفانيش الحال. شريت لها sabot ثاني، وشريت الرونق مساسيك وقرعه ريحه، والنونو لقيت لها حوايج تاع ال bébé هكا غيروني، جبت لها غير في ال bleu برك parce que مازال ما بانش واش عندها. شريت من عم ال survêt عجبتني بزاف، قلت sûr تجيه شابة، والبابا تريكو برك. ما خرجت من ثم غير وبقات لي 100,000 من زوج ملاين وشوية، mais ماشي خسارة في دارنا. ولهنا نكونوا كملنا الجزء تاع اليوم، نتلاقاو في الجزء الجاي ان شاء الله. ما تنساوش les j'aime و les commentaires تاعكم الشابين. bye bye وتهلاو في رواحكم.